السلام عليكم وأهلا بكم في كل يوم معلومة. تسجيل الصوت. دائما ما تقرأ أرقام في أجهزة تسجيل الصوت مثل 16 بت 44 كيلو هرتز، 16 بت 48 كيلو هرتز، 24 بت 96 كيلو هرتز، وهو ما يعرف بالسيمبل ريت والبت ديبث. فما هي وما هو الأفضل؟ بداية، الصوت عبارة عن أمواج تماثلية تشكلها السماعات اللي تحتوي على درايفرات متنوعة لمختلف الترددات. فمثلا في سماعة ال NS 555 من ياماها يوجد 3 أنواع من الدرايفرات: الووفرز، وهذه مسؤولة عن الترددات المنخفضة عادة من 200 إلى 500 هرتز، الميد رينج من 500 إلى 4000 هرتز، والتويتر اللي هي أصغر نوع وهي مسؤولة عن الترددات العليا 2000 إلى 20000 هرتز. هذه الدرايفرات تعيد تشكيل الصوت الذي تم تسجيله رقميا. جودة التسجيل تنعكس على جودة الصوت المخرج من السماعة، لذلك السماعات العالية الجودة لديها القدرة لعرض نسخة مطابقة من الصوت الذي تم تسجيله من الأساس. عودة للسيمبل ريت والبت ديبث. 44.1 كيلو هرتز يعني أنه تم أخذ 44 ألف عينة من الصوت في الثانية الواحدة، بينما البت ديبث هو مقدار عمق هذه العينة والتفاصيل فيها. كلما زاد كلما كانت التفاصيل أكثر. لتقريب الفكرة، لو شبهنا موضوع تسجيل الصوت بتسجيل الفيديو، فالسيمبل ريت يشبه الفريمات، بينما البت ديبث يشبه الدقة. لذلك ممكن أنك تقول مثلا أنه 16 بت مع 48 كيلو هرتز مثل 720 بي مع 30 فريم، بينما 24 بت مع 96 كيلو هرتز هي مثل 4K مع 120 فريم. جودة التسجيل مفيدة جدا لعملية التعديل على الصوت أو مونتاج الصوت. الصوت المسجل ببت عالي وسمبل ريت مرتفع يعطيك دايناميك رينج عالي، يكون أسهل إنك تعدل عليه وتتخلص من أي مشاكل موجودة فيه، وبإمكانك إنك تصدره بنسخة أخف بجودة عالية. الأمر يشبه اللي يصور 8K ثم يرندره على فل HD أو 4K. الصورة أفضل من اللي يصور فل HD ويرندر فل HD. بالنسبة لأعمال الويب، اليوتيوب، التويتش وغيرها، 16 بت مع 48 كيلو هرتز كافية تماما لهذه المجالات، بحكم أنه نفس المنصة تضغط الصوت ضغطا مبرحا بعد رفعه إليها. لا تنسوا اللايك والاشتراك معنا إن لم تكونوا من المشتركين. لو لديكم أي اقتراحات لمواضيع قادمة اكتبوا في تعليقات هذا الفيديو. تحياتي.